السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. في l'Europe، في امريكا، الناس اللي يترشحوا للبرلمان ولا البرلمانيين في حد ذاتهم تلقاهم des docteurs ولا علماء، ناس عندهم niveau طالع، عندهم شهادات كبار، هربوا علينا بعيد. Bon، هي même في الجزائر المترشحين تاعنا عندهم شهادات، شهادة الميلاد. Oui eh oui، هادو هما الانتخابات التشريعية في بلادنا، واش تحب؟ ملي بدات الحملة الانتخابية هما يقولوا لنا روحوا تفوتيو، يا روح تفوتي، يا روح تفوتي، تفوتي، يا روح تفوتي، بالله بالله فمك هبلتونا بال vote. Mais واحد ما صرحنا وقالنا واش راح يصرى مورا ال vote، malgré هي راهي باينة واش راح يصرى. Alors جيت انا نقول لكم واش راح يصرى بعد ال vote و même قبل ال vote en détail. Les rappeurs، يا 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 ياك شايف، شفنا بزاف les rappeurs في هذه الحملة الانتخابية يغنيو ويقولوا لازم تروح تفوتيو باش تتسقم البلاد. قبل ال vote تلقاهم هكذا. انا jamais شفت rappeur يغني في الدولة، تصرا غير في الجزائر هادي. يوسف الداند، شيتا برود، عقلية بن حمو، ياه اها، ارواح معانا نشيتو اليد في اليد، اليد في اليد، ديرو كيما دار الجد والجد. اروح هنا يا حلوف. ياه واش راك تقول؟ شيتو كي الجد والجد، علاك شوف فينا شيات انا يا خماج، طول راس المرة كذاب وزعما هربت يا ودي، ما عندك وين تروح. ويعطيه جبته كي الارنب صيته يسحب. ومورا ال vote راك تعرف money، ما بيهم لا بلاد لا والو. ارواح معايا نحشوها للشعب، ياه قول له يروح يفوتي وحنا نديرو العطية. Deux، الحملات الانتخابية هاك تعرف الزهو واش طيح ورديح لا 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 باس. وهاد les rappeurs و même الفنانين اللي بين قوسين شياتين تلقاهم ينشطوا بزاف قبل ال vote في اطار الهرده الحملة الانتخابية. Mais الحاجة اللي حيرتني بزاف هاد العام في الحملة الانتخابية هادوك les affiches تاع المترشحين، وين تروح تلقاهم في القرعة تاع سعيدان رافدينهم العباد، في ظهر تاع maçon ملصقينهم في الطرام، même الولاد صغار حتى الطفولة وما احترموهاش يا رب، ما يحترموا والو في الجزائر normal. بزاف هي حشمه والله نفوطيو بالسيف، حتى في les poubelles عامر راسك. Bon هي في les poubelles عادي على كل حال parce que هذيك هي بلاصتهم. وفي الحملة الانتخابية قبل ال vote الاحزاب والرؤساء تاعهم يبداو يدوروا على les villes، يزوروا الناس، يديروا لهم خطابات، يقصروا مع الشعب، كما رانا نشوفوا في المنافقه هذه لعبتها تعرف ربي والمدح الديني والاذكار. ايه يا سميمنا ليكم كيفاش تشوف الكاميرا زعما واش تقول فيها راسها؟ بالك يا وصوريني زينة باش يقولوا مدينة وتعرف ربي هكذاك. يا ودي كاع يكتبوا ما بيهم لا شعب لا والو، بهم غير السلطة. وكي تكمل الحملة الانتخابية ويجوز ال vote الاحزاب هادو ما تجيش كاع تشوفهم، Enfin تشوفهم بصح في الانتخابات الجايين راك شايف. الو فاطمة، مبروك عليك، قالوا لي ربحتي في الانتخابات. يا ودي واش من مبروك عليك، والله كاع عيات لي الحملة الانتخابية. واش نقول لك، رحنا لواحد البلاصة ولقينا نساء ومسكرين على رواحهم ويقرا في المديح الديني. واش نقول لك، ها بخيتي هلكونا بريحه التشو وريحه التقاشر، لازم رحت ليهم راني كلبه وما نسواش، malgré انا كلبه تاع الصح. Trois، les ministres. قبل الانتخابات les ministres ثاني تلقاهم يديروا خطابات و des discours ويقولوا الناس روحوا تفوتيو، mais تلقاهم غير يخلطوا في الهضرة. راكم تعرفوا ال niveau تاع les ministres في الجزائر. عرس منا فرح ملهيك، بوسيونا الحالة، حركوا المرميطه مليح باش كاع الشعب يشارك في الانتخابات وتتبردل وتتسقم البلاد وكاع تاكلوا الياقوت. Mais مورا الانتخابات تتبدل كاع العقلية، يولوا كاع des discours واحد اخرين، وماشي لازم كاع الشعب ياكل الياقورت. شحال بنين. C'est tout à fait normal على كل حال، parce que قبل الانتخابات كانوا محتاجين شعب، ومورا الانتخابات ما عندهم ما يديروا به، normal. وكثر من هذا الشيء كان حتى اللي يسبوا الشعب في الحملة الانتخابية، les ministres سبوا الشعب ونعلبوا اللي ما يحبناش. شكرا. Mais انا هادي تجيني normal parce que les ministres في الجزائر ما مسمعين بينا لا قبل ال vote لا بعده. بعد ال vote ما تحكيش خير يا، ونعلبوا اللي ما يحبناش ونعلبوا اللي يحبنا. انا حشيتها لكم، جاز ال vote وحزبي طلع وراني في باري نحوس وانت في l'Algérie موسوس. ياه punchline. اسمع واقيلا ندورها راب. ربعة، الائمة. Bon على بالي دوك راكم تقولوا واش دخل الامام في ال vote، دوك تفهموا. في الدستور تاعنا يقول لك لازم فصل الدين على السياسة، معناتها الدين ما يقدرش يدخل في الامور تاع الدولة، راك شايف؟ علاش قيو؟ Ben parce que غير الجمعة اللي فاتت الامام دار لنا خطبه spéciale على ال vote، ياك ماشي قلتوا لنا فصل الدين على السياسة ولا ها غير خرطي. لا باس انا موالفينكم موالفين. الانتخابات هي الوسيلة المثلى لممارسة الشعب لسلطته، وهي الجهاد المعاصر. جهاد المعاصر. تما كي نفوتيك شو راني نجاهد، وكي نجاهد ندخل للجنة، تما كي نفوتي ندخل للجنة. الله أكبر. نفوطي على l'FLN باش ندخل direct للفردوس. وكي يجوز ال vote علاش الائمة ما يبداوش يهضروا على السياسة ولا على الوزراء اللي راهم يسرقوا ولا على الدولة اللي تحقر في الشعب؟ ها؟ ولا تعرفوا تهضروا غير نهار ال vote؟ ها؟ شنو الضحكة؟ خطبة اليوم سوف تكون على حور العين وعلى منقذات الوضوء وعلى حكم شرب الاكستازي. والله لقيت وحشت الاكسترا في خاطري نلقى. يا امام، بصح هاد الخطبة رانا حفظناها، راك كل جمعه ديرها لنا. حكينا شوية على السراقين اللي سرقوا البلاد كيما شاكيب خليل، ولا حكينا على الظلم اللي راهو يعيشوا الشعب. بابا حبيب باسيلي، امسكوه انه زنديق شيعي كافر واجلدوه 200 جلده في مؤخرته باه ما يزيدش. حبسي باسيني هدايا. ايه هو كنا حابسين l'extra. لا باس، الاس لا باس. 5 البرلماني، وهو الصح كاع في البودكاست هذا parce que هو يتبدل بزاف برا ال vote، هاك شايف، parce que généralement اغلبية البرلمانيين قبل ال vote تلقاهم كاع هكذا: فوتيو عليا وان شاء الله نحل لكم كاع المشاكل تاعكم، هنجيب لكم الطرق ونمد لكم السكنة ونوفر لكم الشغل وها هو وعدي لكم. وبعد ال vote هي اغلبيتهم تلقاهم كاع هكذا. اللي صدقوا على قانون المالية 2018 اللي راح يزيد في الاسعار 10 مرات ويقهر الزوالي يرفد يده. انا قلت للناس نوعدكم، ماشي معناتها صح نوفر لكم السكنة وكذا. يا سيدي الرئيس، زدتنا في شهرية 30 مليون ما تكفي، تروح غير في التليفون الناس قاعد بيبي لك، ما كاش قال يعيط. و la vérité، واللي حيرني بزاف في الانتخابات التشريعية تاع هذا العام، هذاك اللي ترشحوا قال لهم: الرجل الذي لا يغلق هاتفه. كبير. وهاد البنادم كون يربح في الانتخابات زعما ما يطفيش تليفونو؟ اه، ما نطفيش تليفوني، نبدل la puce. وفي la fin تاع البودكاست حبيت نقول لكم حاجة واحدة برك، بلا شر وبلا معاني، من الاخر انا ما نفوتيش. نهار يلحق ال vote تفكروني، وكي يجوز ال vote ما تقيمونيش، alors ما نفوتيش. واذا انت تاني ما تفوتيش، دعموني في هاد la vidéo وديروا j'aime وبارطاجيو وابونيو في la chaîne YouTube تاعي هنايا برك، دورا souris هنايا وابونيو باش يعرفوا بلي ماشي غير انا، mais رانا بزاف ما نفوتيوش. انا ما نفوتيش. Peace. واذا عجبكم هذا البودكاست وحبيتوا تشوفوا les podcasts تاعي الاخرين، ما عليكم غير طابيو زاروطا يوسف في فيسبوك وديروا j'aime في la page فيسبوك تاعي officielle، وما تنساوش ابونيو في la chaîne YouTube تاعي تانيت هكذا باش ما تراطيوش كاع جديد. سلام. أو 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 أو.